بصح كيف؟ انا concentré يا اخي، على بالك انا كي نجي نقرا لازمني au moins une demi-heure concentration بابا. واش راح تقرا؟ واش راح تقرا؟ واش راح تقرا؟ هذه واشن؟ هذه واشن؟ قرايه، اقسم بالله قرايه بابا. Bulletin هذا bulletin. ايه. هبوك جبت؟ على بالي. واش ديت؟ شو نقول لك la vérité بابا، انا نقرا قرايه هاي داخل encastré، هذه اللي تخرج في الورق ما كانش منها. انا الصح راهو في راسي بابا. لا حول ولا قوة الا بالله، كيف الصح في راسك؟ شو تا l'essentiel، l'essentiel يا اخي كي نكبر ونولي كيما نقولوا كبير والراجل نخرج لك pilote. باش تخرج؟ Pilote بابا. شوف وليدك قبل ما يسوق طيارة، غير شوف. واش حب يقول pilote؟ ما فهمتش. يسوق طيارة بابا. واش تسوق؟ طيارة. تسوق ناناك؟ اه تا الله نسوقها. انت تسوق انت؟ انا نسوقها بابا، ما تطيحش بيا بابا. عباك واش الفرق بينك وبين الحمار؟ واش؟ Carte d'identité برك تا عندك وما عندوش. واش يقول؟ واش يقولوا علينا الناس؟ كي يقولوا نقول لك واش يقولوا، ما قالوش. وبابا ما تطيحش بيا كي نقول لك نقرا على بالي، نعرف اني على بالي واش عندي في راسي، تبع على بالك بوالو. Bulletin خلعك bulletin. انت اللي راك خالعني. عباك واش ديت؟ واش ديت؟ Blâme. ايه من بعد على blâme، راح نقعد blâme. واحد لازم يجوز على blâme باش يروح اللي ماشي blâme بابا. والله العظيم بابا، بابا نحي من راسك كاع هذا التخرخيش اللي في راسك، نحيه. هاي اروح اروح اروح. علاه؟ اروح دوك فهمني. هضر معايا نسمعك من بعيد بابا. اروح. على بالي تضربني. وراسك ما نضربك، اروح. بابا على بالي من بكري وانا معاك بابا. اروح قلت تهبلني وي. والله ما نهبل. شوف يا تجي ولا نجي لك. والله غتنرفيني بابا. شوف بابا نحبك نموت عليك كلش، بصح au fond انت صامت بابا. ارحم باباك. شو ديك التربية؟ دخل روحك في بلا مش عارف تروح تجبد الاخر، تبدل ال bulletin، واش دخلك؟ انت normalement تقضي تجيب ماكله وخلاص. قول والله. خليني نخدم خدمتي واخدم خدمتك بابا. ما فهمتش. والله ماشي باش نرفيك ولا، بصح شغل تنرفيني بابا، ما تنرفيني. يا ارواح ارواح، كي تنوض الصباح تشوف روحك في مرايا ما يجي والو في بالك؟ يا حيوان على حاجة تجي. لا لا زعما حاجة اللي تشدك، زعما كي تشوف روحك في المرايا. قهوة حليب. انا لو كان جيت في بلاصتك حاجة اللي كي نشوف عمرك واش نجي في بالي؟ كيف يعني في المستقبل حمار يسوق طيارة؟ بابا حمار رجليه كاع في الارض بابا، بصح انا هام رجليه، انا بنادم بابا. شو مليح في راسك. قلت اي في راسك ارواح يا وليدي، اللي حب يسوق طيارة. ماشي بالقعاد ولا بالفساد. بالوقاف. نسكر. ما كاني نقرا بابا، والله راني نقرا، اني ندير راك عارف اني réviser blâme جات هكاك على بالك، خاص كاين شيوخه يغيروا بابا. يغيروا عليك انت؟ يغيروا. راك تبهدل بيا، على بالك كي نشوف ولاد الجيران كاع يقراو. ها déjà انت كنت التلميذ الوحيد في القطر الوطني اللي بديت الصوم في السنة الثانية. بابا ما تدخلش الصيام في الوسط. ماشي صح ول؟ بابا قادر روح. شو تهضر مع باباك هكا ول؟ ايه تدخل الصيام تبقى غير تشغلط صيام blâme. بصح انت ساعتها كي كنت صغير ما تجيبش blâme. انا؟ ما قريتش كاع. هذه grave على blâme بابا. كيفاش؟ بصح الله غالب انا عشت معيشة وتمرمت. هذاك والله غنقجم معاك بابا، والله غنحبك. شوف بابا اقسم بالله من غدوه نبدا نقرا خلاص، تعرف دوكا les cellules تاع مخي كاع واش غدوه الجمعة؟ لا وعلى نقرا غير في l'école بابا، ياك نقرا في الدار شغل ندير préparation. والله العظيم ماني نكذب بك بابا. واش préparation تاع غير يحطوا لك الماكلة يخرج لك العقل. صح. شوف الخطرة الجاية الا ما جبتش encouragement يا بابا، كل ما تجيب encouragement ما تزيدش تهضر معايا.